رسول الله إن ملك الموت بالباب يستأذن أن يدخل إليك ومستأذن على أحد من قبلك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذن له يا جبريل. فدخل ملك الموت فقال: السلام عليك يا رسول الله، أرسلني الله سبحانه وتعالى إلى أن أخيرك بين البقاء في الدنيا وبين أن تلحق بالله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. فوقف ملك الموت عند رأس النبي وقال: يا أيتها الروح الطيبة، روح محمد بن عبد الله، اخرجي إلى رضا من الله ورضوان ورب راض غير غضبان. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: فثقلت رأس النبي على صدري وسقطت يد النبي صلى الله عليه وسلم، فعرفت أنه قد مات، فما كان مني إلا أن أفتح باب حجرة الذي يطل على الرجال في المسجد. فخرجت على الرجال في المسجد وقلت لهم: مات رسول الله، مات رسول الله. فانفجر المسجد بالبكاء. فهذا علي بن أبي طالب أقعد فلم يقدر أن يتحرك، وهذا عثمان بن عفان الصبي يؤخذ بيده يمنى ويسرى، وهذا عمر بن الخطاب أخرج سيفه وقال: من قال أن محمدا قد مات قطعت رأسه. إن محمدا لم يمت، بل ذهب للقاء ربه وسيعود، وسأقتل من قال أنه قد مات. فكان عزبتهم أبي بكر